وتكرارا حبا في الغلوف أزهر. نحيي غدومكم ميمون رئاسة شيخنا الأكبر، مرحب موردا أهنى بأهل العلم نتذكر، ويطرب قلبنا فرحا ومن أشواق يتفطر. مرحب سادة العلم أساطين شرعنا الأطهر، بكم ضاءت الدنيا وخصت بلدنا الأسمى. نحن اليوم نتهنى لوفد سحبه أمطر، وبين ساداتنا نتغنى وفي الكباش نتعطر. وهم أهل السنة فينا وأهل النصرة الكبرى، سلاما تتلوه آيات مبلغ بالحديث وأثر، ومن وجدان شعبنا الطيب إلى مصر.